نائل قرر يبعد عن لين. مش معقولة تكون خلصت علاقتنا هيك. انت بايدك تخلصيها ولا لا؟ كرامتي وين؟ وين كانت كرامتك وقتها كنت تروحي لعند رجا؟ بس ما كان عارف انه هيدا القرار لازم ترجع لجوزها. لين لازم ترجع لجوزها. نقل روق، شو بك؟ رح يكون اقوى منه. انا مش مريض نفسي، انا تعبان، محتاج مهدئ، مهدئ، عايز انام. ما بقدر اوصف لك ولا اي شيء قبل ما اعرف شو بك. قصة حب. لين. مين لين؟ يوميا بعد الاخبار على MTV.